نكبة غب نكبة، ودروب مصبوغة بالغربة، فافتحوا أبواب القلوب لبعض واسكبوا في جد الحياة المحبة. بداية أرحب بالجميع، ولن أتكلم في هذا الصباح عن صنعاء لأنني واثق من أنها تفتح أبوابها للجميع، لكنني أعلم أنه أمر صعب حين نبتعد عن الأرض التي اقتبسنا منها ملامحنا. لا شك من أنكم مغتربون، لا شك من أنكم مغتربون خبيرون، ولكنني منفي خبير أيضا. القصيدة بعنوان غربة تحت النخيل. غريبان تحت النخل نتبع ظلنا، غريبان تحت النخل نتبع ظلنا، وشمس من التشريق تشرق خلفنا، تسايرنا الغربان تخلع ريشها على كتف من فرط ما حمل انحنى. غريبان لم نعرف سوى الحب منزلا نلوذ به في القيد حتى يظلنا، شجاعتنا كانت أقل من التي تقاوم عصف الريح إن هب فوقنا. نسير على الصحراء في كل بقعة نمد يدا للرمل نشحذ موطنا. نسير على الصحراء في كل بقعة نمد يدا للرمل نشحذ موطنا. ملامحنا السمراء قد فاض بؤسها وأرواحها تسعى لتبحث عن ثنا. سئمنا من التطواف والناي غربة، شربنا على ألحانه كأس حتفنا، وألقت به الأيام تحت سمائنا، كأن اغتراب الناي كان لأجلنا. سئمنا من التطواف والناي غربة، شربنا على ألحانه كأس حتفنا، وألقت به الأيام تحت سمائنا، كأن اغتراب الناي كان لأجلنا. رواحلنا تمضي بغير هوية ونحن بلا يأس نطارد حلمنا. رواحلنا تمضي بغير هوية ونحن بلا يأس نطارد حلمنا. نفتش عن مأوى وكل مدينة نلوذ بها نحو المنافي تقلنا. فكم شردتنا الأرض بين بقاعها سنينا ولم تحفل بلاد بخطونا. لنا غربة الأسفلت نعبر فوقه فيصفعنا المجهول في كل منحنى. هزائمنا في الأرض كانت كفيلة بأن تجعل الدنيا تبرر صمتنا. لنا غربة الأسفلت نعبر فوقه فيصفعنا المجهول في كل منحنى. هزائمنا في الأرض كانت كفيلة بأن تجعل الدنيا تبرر صمتنا. على هامش الأرجاء نشث وغيمة من الخوف والتشريد تسقط نحونا. ومن حولنا درب يغادر متعبا ويبعد عنا وجهه كلما دنا. لنا الحيز المهجور كالليل كالصدى. لنا سكرة البحار إن ضج بالعنا. كبرنا وأوصتنا المنافي ولم يعد شتاء الحياة المر يشغل فكرنا. ويكفي بأننا عاشقان وأننا ننام بلا برد بخيمة عشقنا. Now we will listen to community foreign speech with Sister Soma from India. سنستمع الآن إلى كلمة الجالية الهندية تلقيها الأخت سوما فلتتفضل. Good morning, everybody. All honorable members and like minister and ambassadors and brother Mr. Arab and all brothers and sisters of all countries. We as community for leaders live in Yemen and invited through the Yemeni Center for Communities of their activities and fantastic in all areas, and it is leading roles in the events of the new culture and hopefully
transferred to many countries. As when we met the Interior Minister, General Abdul Qadir Khattar, and it was a great initiative of the Yemeni Center of our Universe Foreigners communities with the Minister of Interior of resolve our issues, and we was first major power in the world communities meet and resolve their issues. This is growing immediate humanities, and Yemenis no doubt that this meeting will be reflected on the Yemeni communities abroad and wishes treatment to them. Likewise, and we live in Yemen and take a evil treated bishop. We have to give back the best of it, and we will back block and the protective shield of Yemen to the ground of the presidents, and we will strive to promote a culture of tolerance and love in support of wisdom, the people of Yemen in the national dialogues. Thank the Yemeni Center of Communities and thank the Yemen government. Thank you so much. القصيدة لا تشتهي، لا تفكر في نفسها، لا تنام. القصيدة لا تشتهي أن تلوم ولا تشتهي أن تلام. القصيدة حزن الغزال على أهل صيادها الجائعين إذا أخطأتها السهام. القصيدة يا صاحبي وطن والسلام. نأتي الآن إلى قصيدة شعرية لها الشاعرة نبيلة الشيخ، فلتتفضل مشكورة. السلام عليكم ورحمة الله. صباح الخير عليكم، صباح السلام، صباح المحبة، صباح القلوب التي تحب القلوب، وصباح القلوب التي تسامح القلوب، صباح الأيدي التي تمسك بالأيدي ولا تقطعها، صباح الوحدة اليمنية التي نسأل الله أن يحفظها، صباح الوحدة العربية التي نسأل الله أن يحققها، وصباح الإنسانية التي نسأل الله أن تحلق يوما على هذا الكوكب ليتقهقر اللون الأحمر وينتشر الخضار. هذه القصيدة أقولها باسم كل النساء وأقولها لكل الرجال، لأن المرأة أيضا لها غربتها الخاصة. عنوانها آدم. آدم الذي أحب الكائن الجميل، وهبتك الحياة واللبن وقلبي، سحابة الروح أنت وفرح المطر، لكن شاربك الذي فتنت به أهداني قيدا وابتلع صوتي. أعتذر منك يا آدم، إنه خطأي. حين كنت أغني لك في المهد نسيت أن أؤكد لك أن صوتي ليس عورة. وهو الجلوس إلى طاولة الحوار الوطني. لا شك أن هذا يعبر عن الإيمان والحكمة الذي وصفنا بها الرسول صلى الله عليه وسلم بأننا أبناء إيمان وحكمة، والعالم يرى بأسره أننا الآن نسير في برنامج الحوار الوطني. وشكرا. كمل بس لحظة. بسم الله الرحمن الرحيم. عارف الرزاق. قلت إن دموع بحيرتي بسم الله الرحمن الرحيم. عارف الرزاق رئيس التنظيم الجاليات. نحن في هذا اللقاء المبارك اجتمعنا مع الجاليات اليمنية القادمة من دول الاقتراب للمشاركة معنا في فعاليات بث روح التسامح والمحبة، وكذلك الجاليات العربية والأجنبية وسفاراتهم. نحن هدفنا من هذا اللقاء مزيد من نشر ثقافة التسامح والمحبة، دعم للحوار الوطني الذي هو يعتبر مخرج لأبناء الإيمان والحكمة، المتمثلة في قول الرسول صلى الله عليه وسلم: جاءكم أهل اليمن أرقوا قلوبا وليانا وحيدا، الإيمان إيمان والحكمة يمانية. فنحن نرى الحكمة الآن تنتشر في ربوع يمن من خلال الحوار الوطني. أقبله فتى وعشاء، ها هي الآن ريشتي تستدير من الورد فتسير بالسكة، أسكر صحو دمي، هذا صوت البكاء، اصمت الآن
أنا الآن أسمع عندنا المولى. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عارف الرزاع المركزي من الجاليات. أولا المركزي من الجاليات هو يعنى بالجاليات اليمنية في دول إلينا محبة في الداخل. يا شباب كثير من الجاليات المقدمة من دول الاغتراب والجاليات واحذفينا سنابلا لا تنام التسامح والمحبة. أنت زيتوننا وطعم هوانا وغنانا عليك الذي من هو السلام. المخرج لأبناء اليمن من استمع الآن التي لا إلى فقرة الإنشادية للمجتمع السوري لهذا حزلان فليتفضل. هناك برامج للجاليات ستكون في رمضان وبعد رمضان عبارة عن محاضرات وندوات. سيحاضرنا على سبيل المثال وكيل وزارة التخطيط والتعاون الدولي محمد الحاوري، وكذلك وزارة الخارجية متمثل أبناء الدكتور حمود القدومي نائب المعهد الدبلوماسي، وجاليات عربية وجاليات يمنية. على ماذا سوف تركز الدورة؟ هو التركيز هو يعني الإطار العام هو نشر ثقافة التسامح والمحبة، دعم الحوار الوطني بأشكال مختلفة، محاورات، ندوات، عبارة عن يعني لقاءات متمثلة من أجل ترسيخ هذا المفهوم لدى شعبنا اليمني. طبعا الجالية اللي شاركتنا هي الجالية السودانية. صبوها القهوة زيدوها غير اسقوها للنشا
النشامة ظهور الخير واسقوها للنشامة ظهور الخير والله صبوها القمر زيدوها خير واسقوها للنشامة أجوادي أول بادي قلبي نار ووقاتي صدام الليل قهوتنا من أجوادي أول بادي قلبي نار ووقاتي صدام الليل والله صبوها القهوة وزيدوها هيل واسقوها للنشامة ظهور الخير والله صبوها القهوة وزيدوها هيل واسقوها للنشامة ظهور الخير لو لم نكن أمة الحب والتسامح والإخاء لما غنينا هكذا ولما كتبنا هكذا. إن هذا الغناء وهذه الأناشيد وهذا الشعر لا تنتجه إلا أمة الحب، أمة التسامح، أمة الإخاء، أمة ترفض الحقد والكراهية والقتل والإرهاب. القصيدة محبة، القصيدة تسامح، القصيدة سلام، القصيدة ما قاله النخل للأرض حين انتهى من عناق القمام. نأتي الآن إلى قصيدة شعرية للشاعر زياد القحط، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله. الحزينة تبحث عن مطرح للفرح، الحزينة تلبس ثوب حداد جميلا، تحاول أن تسلخ الثوب عن عطر همتها، ويستعيد الأمان الذي عن جوانبها قد نزاح. الحزينة يثقلها فوحها، كلما عقدت غزل نسيانها نقضته الخلافات والحرب والموجعات، كلما قلمت قلبها وبدا شاعرا نبتت حوله من تقاليد أحزانها نكبة استعاد الفرح. الحزينة مغلولة معه في محاولة للخرير تكسر أوتادها وتبدد أبناءها وانتفاخات أوداجها وخيانات أزواجها، وتمزق إيمانها البكرى، أحلامها المستعادة من أول القاتل، أشواقها للزمان الجميل. الحزينة محسورة الروح، انطمحت لاحتساء عصارة سلوانها، أخلف الكون موعده وأفاقت على وجع فاخر يخبز الوقت أوجاعها السود أرغفة تشبع المستحيل. غابوا قبيل اكتمال
ليس أوله هذا الأريج، وكاد الفوح يكتمل حين غابوا تلاشى الوعد من دمه، ومن خدود الوفاء الساقط المهل. وافته من نكسة الإخلاف مظلمة فصاح في بردها والوقت يشتعل. يا نار كوني زمان الوصل، إن لنا في قادم الورد من يتلو ويبتهل. إني عجلت ليرضى بي شعاع دمي، ووفريني دما ما شاده العجل. رضاك حاك لقلبي ثوب غفلته، من منقذي والأمان الخضر. فارتحلوا بيني وبين انهياري بعض جعجعة، تنمو إلى مسمع الآتي وتتصل من دار من يطحنون القلب إن فقدوا ما يطحنون، وهم كم مهجة أكلوا. عبرت كل جراحي نحوهم وأنا أدري بأن هلاكي حينما أصلون. نحن لا نحب بعضنا وفقط، نحن لسنا أشقاء فقط، نحن دم امتزج ذات يوم حين قامت ثورة 26 سبتمبر. كانت الدماء المصرية حاضرة وبقوة على الساحة اليمنية، كانت سندا وعونا في جبهات القتال ضد حكم الإمامة الذي كان يرزح على صدر اليمن. نأتي الآن إلى رئاسة الجمهورية والأستاذ حسين قطب الجالية المصرية، فليتفضل. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. الأخ وكيل أمانة العاصمة، الأخ رئيس المركز اليمني للجاليات، الأخ سفير جمهورية مصر العربية، الإخوة أعضاء السلك الدبلوماسي، أيها الإخوة، نيابة عن الجالية المصرية لليمن حضرت إليكم مهنئا ومباركا لكم هذا الحوار والدعوة للسلام، مباركا لكم هذا الحوار البناء الذي يجمع الشمل ويوحد الصف، وبه تلتقي الأفكار المختلفة على كلمة سواء. وليس هذا غريبا عنكم أهل اليمن، فأنتم أهل الإيمان والحكمة، كما قال سيد الأنام عليه السلام: الإيمان يمان والحكمة يمانية. يا أبناء اليمن، إن الأقطار العربية بل العالم أجمع ينظر إلى تجربتكم بكل إعجاب وفخار، لأنكم وضعتم المصالح الشخصية جانبا وجعلتم مصلحة الوطن أمامكم، فنعم ما فعلتم أيها الحكماء العقلاء. بالحوار والسلام نحمي العباد وتلك البلاد، وبه يكتب نصر اليمن. بالحوار والسلام نحمي العباد وتلك البلاد، وبه يكتب نصر اليمن. وفي الأخير أوجه هذه البرقية إلى فخامة الأخ الرئيس رئيس الجمهورية اليمنية المشير عبد رب منصور هادي، راعي هذه المرحلة الحرجة في تاريخ الأمة. لقد استودعكم الله فخامة الرئيس أمانة هذا البلد في هذه الظروف العصيبة، ونحن على ثقة بحكمتكم وحكمة الرجال الذين يعملون معكم. لذا أوجه إليكم هذه الكلمة وإلى كل اليمنيين، أقول: ينظر اليمن إليكم، يطلب البر لديكم، فانظروا ماذا عليكم.
أقول ورددوا بعدي: ينظر اليمن إليكم يطلب البر لديكم فانظروا ماذا عليكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اعتذر للاستاذ طبعا مصطفى الورداني، وانا لا اعرف انه هو صاحب الكلمه، فانا اعرفه جيدا. هذا انا وطن في داخلي، وطن صلته روحي صلاه الذارفين دما. هذا هو اليمن الميمون من ادمي يفيض حبا وظلا وارفا ونما. ناتي الى البيان الصادر عن الفعاليه للاستاذه رنا الخولاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني ويشرفني حضوركم هذا اللقاء والذي هو تحت شعار روح المحبة والتسامح. بيان صادر عن المركز اليمني للجاليات. ظل المركز اليمني للجاليات بشقيه الداخلي والخارجي يتابع عن كتب الإجراءات والأحداث القائمة في بلادنا، والتي تقوم بها عناصر التخريب الذين يسعون إلى إعادة البلاد إلى مربع الفوضى والانزلاق إلى الماضي بكل سلبياته. فهؤلاء هم الذين تربوا على ثقافة الحقد والكراهية. فنحن في المركز اليمني للجاليات ندين ونستنكر عن تلك الأعمال الإجرامية التي يقومون بها وبمن يقومون من ورائهم ومن يدعمهم بالمال من بعض أصحاب النفوس الضيقة. وإذ يسر المركز اليمني للجاليات من خلال إقامته بهذه الفعالية تحت شعار دفع روح التسامح والمحبة ونبذ الخلاف والدعوة الصادقة لكافة أبناء الشعب اليمني بكل أطيافه وانتمائه وإلى تضامنه والتفافه والدعم البناء إلى الحوار الوطني، لأنه هو المستقبل الوحيد لكسر الحواجز التي تعيق بناء اليمن الحديث، وهو الطريق الأمثل لخروج اليمن من أزمته الراهنة، وهي الوسيلة من وسائل التخاطب بين الشعوب المتحضرة. لذلك فإن المركز يدعو كافة قوى الخير إلى التضامن الكامل مع اليمن وأمنه ووحدته تحت قيادة فخامة الرئيس عبد رب منصور هادي، ودعم مسيرته نحو السلام والتنمية والإعمار في اليمن، الإيمان والحكمة والعمل على نشر ثقافة بث روح التسامح والمحبة ونبذ الإرهاب. كما ندعو بالوقوف صفا واحدا مع أمن ووحدة اليمن وقيادته السياسية الحكيمة، وأن ندعم ونساهم بقوة لإنجاز حوارنا الوطني الذي يعمل لنا الديمقراطية الحقيقية لخروج اليمن إلى بر الأمان، وهو الطريق الأمثل لبناء يمننا الجديد الذي نتطلع إليه بكل الأمل والكفاءة. كما يهمنا المركز اليمني للجاليات تثمينا عاليا الوقفة الصلبة القوية لأبناء الشعب اليمني والتفافه وتضامنه حول قيادته الرشيدة بقيادة المشير عبد رب منصور هادي رئيس الجمهورية بكافة جهاته السياسية، مما ينوه الحرص على المتنافسين باليمن ووحدته المباركة. وفضل الله اليمن قيادته وحكومته وشعبه. استودع الله في صنعاء قمر يمتد من فلك الأزرار مطلعه، ودعته بودي لو يودعني صفو الحياة وأني لا أودعه. مرة ثانية أرحب بكم وأقول لكم إلى اللقاء ولا أودعكم محبة وتسامحا. أهلا وسهلا، ويمكنكم الآن أن تتوجهوا إلى البوفيه.